دلع دلع ابراهيم شوف قول يا شمطني ما بدلعك ابراهيم دلع مين انا زعلان والله قسما بالله لو اداني 7 ريال احسن مني طب لسه اكلته دقل فجري فجري طب قول ودوق انا بطني وجعتني عليها من الفلوس السندوتش لا مو الفلوس السندوتش بطنك توجعك من اكل نظيف لا لسه لسه ما اكلتش انا لا والله العظيم انا تعبت عشان تمن السندوتش سندوتش فجري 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 انا ما بحبش بتعب لما بطلب طلبات في الفنادق يعني ملح الدكاكين ايه ما لا هي الفنادق بيكون اكل نظيف فانت بتضايق نفسيا منه والفاتوره بتبقى بتوجع بطنك يعني ليه اكل يعني السندوتش دي بامانه اغلى سندوتش اكله في حياتي والله انا فجري جنك فجري فجري هذا عشان تحط لي فوطه زي كده تدفعني مبلغ في سندوتش شو دخل الفوطه بالنص هو ما طبعا انا ممكن اجيب لك سندوتش بدون فوطه بنص الساعه